تشكيلة ريال مدريد 2026 لو كنت انا المدرب راح العب بخطة 4-2-3-1. خلونا لايك واشتراك، ومورينيو اقعد لي على صفحة. حراسة المرمى افضل حارس بتاريخ كرة القدم تيبو كورتوا. اما قلوب الدفاع من وجهة نظري فراح احافظ على هويسن وروديجير، والاظهرة على اليسار القوي جدا كوكوريا، وعلى اليمين الذكي جدا ارنولد. اما بالنسبة للمحاور الاثنين فهنا عندنا طريقين. الطريق الاول اذا اجى رودري راح نلعب رودري فالفيردي، بس اذا ما اجى رودري فما لنا غير تشاوميني وبرناردو سيلفا من اجل التوازن، لان تشاوميني ما يقدر يبني لعب وبرناردو راح يبني لعب، واذا لعبنا تشاوميني وفالفيردي فالمسالة نفسها، فاس راح يطيح بالراس مثل ما صار بالموسم الماضي. اما الوسط المتقدم بمركز الرقم 10 بيلينغهام، والجناح الايسر اكيد افضل جناح ايسر بالعالم فينيسيوس جونيور. اما راس الحربة ماكو غيره الطاغية كيليان مبابي. اما الجناح الايمن فعندنا هواي خيارات، ديومندي، رودريجو، ابراهيم دياز، اندريك، وحتى فالفيردي قادر يلعب، وعندك ايضا اردا جولير. فراح اترك الخيار لكم، كتبونا بالتعليقات منو يستحق يكون الجناح الايمن بريال مدريد لسنه 2026.